Welcome, brother. Happy to have you. You're looking much better distant than me, but it's okay. I look at least handsome than need a handsome guy like you. شكرا عليك لأن هاليلويا. عايز ارحب قوي بالناس اللي بقالي فتره ما شفتهمش، وعايز اقول انتوا جيتوا في الوقت الصح. لما ما كنتوش موجودين مكانكم فاضي، لكن صلاتنا ما وقفتش ابدا عشانكم، وحبنا ونعمه الرب ما وقفتش. وفي كل مره الرب بيدي حاجه حتى لو انتوا ما كنتوش موجودين كنا بنرسلها ليكم بالروح. فانتوا لم ينقصكم شيء ولن ينقصكم شيء ولا دينون على اي حد، لانكم انتم مباركين محبوبين. يعني انا واقف بصراحه فخور بان انا واقف مع شويه ابطال هيغيروا مش مصر بس، لكن هيغيروا كل المنطقه كلها، من اول اوغندا ولا للسودان لحلوان، دولة حلوان الديمقراطية، ودولة المؤتمر الديمقراطية، ودولة الخصوص الجماهيرية، ودولة قارة آسيا كلها. قارة آسيا في وسطينا هنا يا جماعة. كان حي صابر ومرسى وديفيد ممثلي قارة آسيا. يعني الاجتماع ده مش اجتماع دولي بس، احنا هنا في طبعا غير دولة الحلوان ودولة المعصرة ودولة الخصوص ودولة الكوم الأخضر الديمقراطية زي السين الشعبية والسويس والإسماعيلية وشبرا الخيمة. أنا حاسس إن أنا واقف في مرة. وإيه يا مريم؟ ودولة عين شمس الشعبية والديمقراطية، لكن ايضا قارة اسيا في وسطينا وجنة افريقيا في وسطينا. وهدى معانا في وسطينا، منطقة هدى العالمية وشيري. كل ده I'm just leaving you space to get I want to share a bit of the word, but you folks are in such a state of celebration. I don't know how I'll be able to share. يعني أنا عاوز أشارك معاكم كلمة، بس أنتوا في جو احتفالي كده وفرحانين زيادة، وأنا عايز أظبطكم في كلمة قوية، فمش عارف أعمل إيه دلوقتي. Come on, I need you all to behave for a little while so I could share some. فمعلش ظبطوا نفسكم شوية من الجو الاحتفالي ده وركزوا معايا عشان في شوية شغل عايزين نعمله. حد فيكم مستعد هنا شوية شغل؟ So be nice to me. فخليكم جدعان معايا. قولوا ردوا عليه. أيوه احنا. We will be good to you. We will be good to you. Again. أنا مش عارف هذا إنجليزي ولا عربي. We will be good to you. They will be good to you. I greet the brethren from Florida who are watching. أنا فرحان جدا بالكنيسة في فلوريدا معانا على أوفو أو على They gave us the names of some. There's Wild, Chris, and of course Audrey. But I know there are many more. وائل وكريس طبعا من كنيسة في فلوريدا، وفي جويس ونيثان. That's just some, but I know my entire family is there. يعني الليستة كبيرة جدا، لكن أنا عارف كل الأسرة بتاعتي في فلوريدا أمريكا موجودة معانا بالروح وعلى الإنترنت وشايفيننا دلوقتي. خلينا نحييهم يا جماعة. Welcome Florida. We're coming to you in June.
it's just 12 noon there. And, this would be the time that they'd be worshiping together, but they decided to gather together and join together. يعني دي الساعة 12 الظهر عندهم هناك في فلوريدا، وده وقت الاجتماع بتاعهم، فقرروا ان هم يحضروا معانا الاجتماع من خلال الانترنت، فده الاجتماع بتاعهم. ايوه هفرح. Well, I do want to teach some if I can for a little while. يعني عاوز ادي نقط تعليمية مهمة لفترة لو سمحتم ممكن. There's some things that I do need to proclaim to you. لكن كمان ايضا هناك اعلانات نبوية عايز اعلنها لكم من الرب. And if you give me your undivided attention for just around an hour. فابذل مجهود شوية وركز معايا وانسى كل حاجة على الأقل الساعة اللي جاية دي علشان عايزين نقول كلام مهم. I'll try to do it in an hour if Dr. William doesn't take all my time preaching his own message. يعني أنا هتكلم ساعة بس أنا مش عارف دكتور ويليام هيعمل إيه لأن هو بيسيبني ويوعظ هو لوحده. فعلى الأقل هتسمعوا وعظتي وتسمعوا برضه وعظتي. يعني أنتوا الكسبانين في الآخر. بس هو قلقان مني يعني شوية بس أنا مش عايز أوضح. Now we've been talking to you about the sovereign Lord showing off and manifesting His power. نحن نتكلم عن الإله القوي القدير عندما يعلن ذاته ويعلن قوته وسطنا ومن خلالنا. We've been talking to you also about the Most High God demonstrating that He rules over all of the gods, all of the principalities and powers. بنتكلم عن هذا الإله العلي إنه مش بس علي في وسطنا لكن هو أعلى من كل رئاسة وسلطان وكل قوة الظلمة اللي موجودة في العالم كله. And we've also been talking to you about open doors. وبنتكلم عن بسبب السيادة الإلهية في هذا الزمن في أبواب بتتفتح وهتنفتح غير عادية. And that the primary keys that God is using is worship, praise, declaration, shouts of joy. وإنه الأدوات الأساسية في هذا الزمن هي عبادة، تسبيح، هتاف، إعلان للكلمة. عبادة، تسبيح، هتاف، إعلان مستمر للكلمة. But I want to read just a couple verses out of Psalm 68. لكن عاوز أقرأ معاكم عددين من مزمور 68 مهم جدا. Verses 7 through 10. من عدد 7 لعدد 10. So if you folks would put up those verses. يبقى كويس لو نقدر نشوف الآيات دي على الشاشة. أيوة بصوت عالي. اللهم عند خروجك أمام شعبك عند صعودك في القفر الأرض ابتعدت السماوات أيضا قطرت أمام وجه الله. لغاية 10. That's right. Yes. These verses celebrate the time when God led Israel out of Egypt and into the wilderness. يعني البعد الأساسي في هذه الآية هو خروج شعب مصر من أرض شعب الله من أرض مصر العبودية لأرض الموعد. And the first thing that they had as they entered into the wilderness was that awesome convocation with God at Mount Sinai. أول حاجة رهيبة ورائعة حصلت في هذا الوقت هو المقابلة الرهيبة جدا مع الله على جبل سيناء. They had never seen the presence of God as it was manifested then. ولم يروا محضر الله أبدا كما رأوه في جبل سيناء بعد الخروج من أرض مصر. As a matter of fact, something happened then that had never happened before. يعني في رؤى الرب في جبل سيناء حاجة حصلت ما حصلتش أبدا من قبل كده في الماضي. And Moses would speak to them in Deuteronomy chapter 4. وموسى يتكلم للشعب في الوقت دوت من تثنية إصحاح 4. He said, "What other nation is so great
as to have their God near them, the way our God manifested himself to us today on Mount Sinai. ويعلن كده من الأمم أعظم من هذه الأمة أن يعلن إلهها وسطها بهذه القوة. فلن يا إسرائيل اسمع الفرائض والأحكام. No. What verse is that? That's verse 7. عدد 7. لأنه أي شعب هو عظيم له آلهة قريبة منه كالرب إلهنا في كل أدعيتنا إليه. And you're saying to them, our nation is surely special. No other peoples could say that their God manifested himself to them and spoke to them as our God did to us today. كل الأمم اللي شايفين نفسهم إنهم حاجة خاصة ولا أمة منهم يقدروا يعلنوا اللي إحنا بنعلنه إن شافوا إلههم معاهم كما نراه في وسطنا الآن. And he could declare to them, here's the awesome thing. Everybody heard the voice of God. والشيء العجيب إنه كذا من 2 مليون 3 مليون الكل سمع كلمة الرب. جمهور غفير كل واحد. Do you realize how this sets us apart from other religions and other such things? هل ملاحظين وجود الله معنا وإعلانه لكلمته وسماعنا يميزنا يفصلنا عن كل شعوب الأرض لأننا نمتاز عن كل شعوب الأرض. The voice of God. God speaks to us. إن صوت الرب هو اللي بيجعلنا مميزين لأنه الله يتكلم لشعبه. And Moses said to them, that makes you special and different from every other nation. والرب موسى أعلن إعلان الرب لكم زي كده هو اللي جعلكم شعب مميز، شعب ما حصلش قبل كده ولا زي أي شعوب الأرض. Because God manifested his presence in a way that had never happened before. لأن الرب أعلن محضره وكلمته بوضوح لم يحدث أبدا في التاريخ ولا حتى بين أي شعوب أخرى من شعوب الأرض. I encourage you فأنا عاوز أشجعكم بحاجة in this في الآتي. because expectation is the beginning of faith. التوقع هو الخطوة الأولى للإيمان. تتوقع حاجة هو ده الخطوة الأولى لتعميق الإيمان. If you're coming here and you're not expecting something specific, you're not operating in faith. يعني لو أنت جاي حتى الاجتماع النهارده مش متوقع حاجة معينة أنت قاعد بدون إيمان. You must be expecting something. لابد أن تتعلم أن تستقبل من الرب توقعات إلهية علشان الرب يعمل معاك بالإيمان من خلال تحقيق هذه التوقعات. And I challenge you every time you gather together. وأنا عايز أتحدى إنك أنت تنمي هذه الإمكانية أو هذا المبدأ. Expect God to manifest himself to you in a new way. إن كل مرة ما يجتمع الجسد مع بعض تعالى بتوقع إن الرب يأتي ويتكلم إليه. لأن التوقع ده هو اللي يخلي تحرك الإيمان. That separates you from the multitude. How God speaks to you and manifests his presence. وده اللي يفصلك ويميزك عن الجموع، عن الهيصة وعن الناس اللي هم أي حد. And the best experience, the best encounter with God أعظم اختبار أو أعظم علاقة مقابلة مع ربنا is the next encounter. هو الاجتماع والقوة اللي جاية اللي المفروض أنت تتوقعها. Can I get you to get that? خليني أقولها مرة تاني. The best experience, أعظم خبرة واختبار the best encounter وأعظم مقابلة is not yesterday's. مش بتاعت امبارح كانت أعظم حاجة. It's a fresh encounter with God today. لكن المقابلة اللي أنت متوقعها النهاردة وبكرة. Because God continues to reveal himself. لأنه ده معناها إنه أو الهدف اللي عاوزين تعرفوه إن الرب
يظهر نفسه باستمرار، مش بس امبارح لكن باستمرار. and many times in new and fresh ways. وفي كل مرة بيعلن ذاته بطريقة جديدة ومختلفة. Now, you can't deal with the wilderness except you've had an encounter with God. البرية أمر صعب، ومش هتقدر تتعامل مع صعوبة البرية إن لم تتقابل مع الرب. That's why first thing they encountered when God transitioned them out of bondage and into the wilderness was that encounter. لأن الرب عارف صعوبة التحديات اللي هيقابلوها في البرية، كان أول حاجة في البرية هم إنهم شافوا الرب وقابلوا الرب. Interestingly, while the people were in bondage, they were never called the church. خدوا بالكم، شعب الله وهم في عبودية مصر عمرهم ما اتقال عليهم إنهم كنيسة. Now, you can't be the people of God and not be the church. فالحتة لازم تعرف، ممكن تبقى شعب الله وبتاع ربنا لكن مش جزء من الكنيسة. The first time that Israel was called the church لكن أول مرة دعي شعب الله إنهم كنيسة was when they were in the wilderness. لما بقوا في البرية وخرجوا من العبودية. That's Acts chapter 7 verse 38. وده تشوفوا في أعمال إصحاح 7 عدد 38. Because the word church means called out of and called together. لأن كلمة كنيسة في الأصل المعنى بتاعها هم شعب يخرج من العبودية إلى مرحلة جديدة. And so they called the church in the wilderness. عشان كده في أعمال 7 و 38 دعي شعب الله لأول مرة إنهم كنيسة لما خرجوا من العبودية. But every person who's been made of God has to pass through the wilderness. كل شخص من شعب الله لابد أن يجتاز في مرحلة البرية أو التدريب أو التلمذة. Moses had 40 years on the backside of the desert. حتى موسى قبل أن يستخدم من الرب قضى 40 سنة في البرية. And then another 40 years with Israel traveling through the wilderness. و40 سنة ثالثة مع الشعب في البرية، يعني 40 و40. And I know you believe the word of God. ولأن أنا عارف إن كنتوا بتؤمنوا بكلمة الله وبتصدقوها. But sometimes we have our own thoughts concerning it. لكن أحيانا بنفهم كلمة الله بطريقتنا أو بأفكارنا الشخصية. In Matthew chapter 4 verse 1, متى 4 عدد 1. Jesus is filled with the Holy Ghost at his baptism. طبعا الرب يسوع اتملى بالروح القدس بعد معمودية المية. And a lot of our thoughts would be the devil led him into the wilderness. وكثيرين بيظن بأن اللي قاده للبرية والتجارب دي كلها هو إبليس. No, it's not the devil who led him into the wilderness. وأنا عايز أقول لكم اللي أخرجه للبرية اللي يجرب ما كانش إبليس. It was the Spirit. لكن الروح اسمه أصعد يسوع للبرية اللي يجرب من الروح اللي يجرب من إبليس. Now, you gotta get an understanding of this. لابد إنك تستقبل الوعي في هذا الأمر. Part of the process of your being made by God is going through the wilderness. جزء بقى من طريقة ربنا مع حضرتك هو مرحلة البرية. Now, there is a reason for this. وفي سبب إنك لازم تجتاز في البرية. في سبب مهم. You becoming God's weapon. إنك أنت ستصبح سلاح الله. And you got to get to know the territory
that God has you directed towards. ولانك سلاح موجه من الله لازم تعرف المنطقه اللي المفروض بتبقى فيها. Because Isaiah chapter 14 لان اشعياء 14 and verses 16 and 17 عدد 16 و17 tells us that Lucifer made the world to become a wilderness. في لوسيفر اللي هو الملاك اللي لما سقط بقى اسمه ابليس جعل الارض بريه الذين يرونك يتطلعون اليك يتاملون. هذا هو الرجل او الشخص يعني الذي زلزل الارض وزعزع الممالك. Okay, now a wilderness is a place. A wilderness is a place that is incapable of producing what it's supposed to produce. البريه او القفر يعني الشيء القفر ده يعني الحاجة التي لا تنتج الثمر المرجو منها، حاجة ما بتطلعش الخير اللي المفروض منه، الذي جعل العالم كقفر وهدم مدنه ولم يطلق أسراه إلى بيوتهم. And again, understand that the world and the earth are two different dimensions. مهم جدا انك انت تاخد بالك بانه الارض شيء والعالم شيء اخر. The earth is the physical place. الارض هو الواقع الملموس المحسوس اللي بنعيش فيه. In the earth there are nations. ففي الارض الارض تتكون من In the world it's a spiritual dimension. لكن العالم هو مجال روحي تديني And أو ديني. in that dimension there are kingdoms. وينقسم لممالك. Okay. And the one who controls the kingdoms of the world is Satan. ومن يتحكم في ممالك العالم هو إبليس. So, education is a kingdom. فالتعليم ملكوت معين. Medicine is a kingdom. الطب ملكوت آخر. Politics is a kingdom. السياسة عالم لوحده. And what happens in the spiritual realm فاللي بيحصل في الحاجة الروحية affects what goes on in the earth realm. بيؤثر فيما يحدث في الأرض الطبيعية المرئية الملموسة. Lucifer took all of those things out of the mountain of God where they belonged. لوسيفر أخذ كل هذه الإمكانيات وهذا الملك من جبل الرب سرقها. And he brought them into his mountains. خدهم من جبل الرب ومن محضر الرب وحطوه في جبل إبليس. That's why in Revelations you see the woman sitting upon, sitting and ruling over those 7 mountains, 7 hills. عشان كده تشوف هذه المرأة تجلس على 7 جبال. Okay, and those اللي هي بابل أو الشريرة. things like economics, the media, and all of the other things. ال7 جبال الاقتصاد، التعليم، الصحة وهكذا، والميديا والإعلام. Okay. And because Lucifer took it out of the mountain of God and brought it into his mountain, لأنه إبليس سرقها أو سلبها من جبل الرب وحطها في الجبال بتاعته هو. God judged all of those kingdoms. فالرب حكم وقضى على كل هذه الممالك. As it says in Romans chapter 8 verse 20. زي ما بيوضح الكتاب في رومية 8 عدد 20. It says بيقول the creation was made subject to vanity. أن الخليقة أخضعت للبطل. إذ أخضعت الخليقة للبطل ليس بل من أجل الذي على الرجاء. Okay. That word vanity means البطل هنا كلمة بطل emptiness, يعني فراغ أو توهان، uselessness, بلا فائدة بلا معنى، an inability to produce,
عدم القدرة على الإنتاج أو الإثمار. Now make the connection. فاوصل المعنى. Everything that you see out there was created by God for himself and for his purposes. كل حاجة خلقت للرب ولأغراضه ولخطته. God created the media. فالله هو اللي اخترع الإعلام. God created the arts. هو اللي خلق الفنون والجمال والأشياء الحلوة. God created politics. الرب هو اللي خلق النظام السياسي، القيادة. And all of these things for himself and for his purposes. فخلق كل هذه الأشياء لنفسه وللغرض الذي هو عاوزه. Listen to the statement طيب. from Revelations chapter 4. شوف الوضع، الكلمة ديت واضحة قوي في رؤية إصحاح 4 And verse 11. وعدد 11. Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for you created all things, and for your pleasure they are, and they were created. لأنك مستحق يا أيها الرب أن تأخذ المجد والكرامة والقدرة، لأنك خلقت كل الأشياء وهي بإرادتك. وليه خلقت وخلقت يعني أنت الهدف. Okay. The devil is not a creator, he's an imitator. طبعا احنا عارفين ان ابليس ليس خالقا ولكنه مقلدا او مزورا. I want you to get that clear. افهم دي تاني. He copies and imitates, but he can't create. هو يزور ويقلد لكن ما يعرفش يخلق. And he steals other people's things. ويحب ان هو يسرق اي حاجه مخلوقه او اي حاجه حد تاني اخترعها هو يسرقها. حرامي. The things that God created for himself, the devil took them and brought them into his house. فالحاجات اللي الله خلقها، كل الاشياء الله خلقها لنفسه، هو خدها وزورها وعملها بتاعته هو. And God declared over them this word vanity. ولما اتسرقت من ابليس الحاجات دي، اعلن ان كل هذه الاشياء تخضع للبطل. يعني تفقد قوتها. Let me explain that. In other words, God said, medicine will never be able to fulfill its purpose so long as medicine is in the kingdom controlled by Lucifer. يعني طالما الطب والعلاج اتسرق وبقى تحت سيطرة ابليس هيبقى باطلا. That's why اخضع للبطل. you go to the doctor and they give you drugs. عشان كده تروح للدكتور يديلك علاج او يعني يديلك. But they cannot cure your disease. لكن البراشيم والادويه اللي بيديها لك مش عشان تعالج. باطله. They give you drugs and they tell you you have to take this until you die. ويقولوا لك انت لازم تاخد العقار ده او الدواء دوت طول عمرك لانه مش هيعالجك، ده بس بيسكنك وخلاص. But medicine is an empty science. الطب وعالم الطب علم فارغ وباطل. And it cannot solve the problem. وما بيعرفش يحل المشكلة. God declared it so since Lucifer took it out of Mount Zion and took it into his mountain. فالرب أخضع هذا الجبل وهذا العلم للبطل من ساعة ما اتسرق وساب جبل بيت الرب وراح جبل إبليس. Ladies, I'm sorry, but you can get a doctorate, but education does not, cannot produce right now what was the original purpose. مع احترامي لكل اللي واخدين شهادات، ممكن تاخد شهادات كتير جدا، لكن إنتاج الحياة وغرض الله ما يجيش إلا وأنت في جبل بيت الرب. Because Lucifer took control of education. لأنه للأسف إنه لوسيفر سرق مجال وجبل التعليم والشهادات ده كله وبقى مسروق فأخضع على البطل.
فبقى بلا فائدة إلا إذا رجعناه لجبل بيت الرب. But you know, so that you all don't despair. فما تيأسوش، ما تزعلوش، اللي معاكم شهادات ما تتضايقوش. Education cannot fulfill its purpose presently. يعني هو التعليم والشهادات ما تقدرش تحقق الغرض دلوقتي. Until you go back to Romans chapter 8. لغاية لما تروح لروميا صح 8 هتعرف بقى الحل. And listen to the verse. You know it, but I need to remind you of it. أنا عايزك تسمع، يمكن حافظ الشاهد ده لكنك مهم إنك أنت تاخد بالك منه. Verse 19. عدد 19 من روميا 8. The earth إن الأرض is waiting for the manifestation of the sons of God. متوقع حاجة مهمة جدا، استعلان أبناء الله. Because God subjected all of those things to emptiness until the sons of God would come. لأن كل الحاجات اللي اتسرقت من جبل بيت الرب دي وراحت لجبل إبليس وخضعت للبطل أو للفراغ أو الفساد لغاية لما ناس اسمهم أبناء الله يستعلوا. Somebody from the kingdom of God شخص من ملكوت الله must invade medicine at its very highest levels. لابد ان هو يقتحم مجال الطب من اعلى قمته ومن اعلى مستوى ويخش And change the whole thing ويغير السيستم كله بتاع الطب والعلاج by the Spirit, by the anointing of God. من خلال المسحة الروحية ومسحة الله. That's why we say to you, get the best education, invade that kingdom at the highest level. If somebody has 1 doctorate, you get 2. يعني لو الاساليب بتاع العالم ان الناس بتاخد يعني الناس بتخش الجبل من اعلى قمته، لو بياخدوا شهاده واحده انت تاخد شهادتين، يعني يكون ممتاز، يكون مختلف بالروح القدس. Because your purpose in invading that dimension لانه هدفك من اقتحام هذا المجال is to heal the wilderness. انك تشفي القفر. ما الارض تحولت لقفر، حاجه فاسده. تشفي العقم والفراغ. I want you to get a hold of this, because that's why coming into ministry involves, first of all, having to go through the wilderness. وده السبب ان الاساس ان علشان تتحرك في الخدمه لازم تجتاز في البريه، علشان البريه تتغير، علشان انت تكبر. When the spirit is driven out of somebody, where does the spirit go? It goes into dry places, wandering around. اوكي، لما الارواح الشريره بتخرج بتروح فين؟ لاماكن قفر وصحراء وبريه علشان مفيش حد هناك. And you think, oh God, so why are you sending me into the wilderness? The demons are there. يعني يا رب انت بتبعتني ليه للبريه وللقفر؟ ده الارواح الشريره كلها معششه هناك. ما هو عارف برضه. ما هو بعتك ليه؟ Lucifer turned the kingdoms of the world into a wilderness. لأن لوسيفر إبليس حول الأرض إلى قفر أو برية. You have to heal the wilderness and bring it back into Mount Zion. دورك بقى إنك تشفي القفر ده ليكون أرض مثمرة وتأتي بها إلى جبل صهيون، جبل بيت الرب. حد يقول أمين تاني؟ You are the change agent that God is sending into that kingdom. أنت العنصر الغائب اللي لازم باستخدام الله هو يحول البرية
إلى أرض مثمرة. أنت العنصر ده. This is not about you getting a good education so you can get a good job and be the highest person in the organization. مش الحكاية انك انت بتاخد شهادة علشان تاخد وظيفة عالية وعشان تاخد فلوس أعلى ومرتب أعلى أو احترام أكتر من الناس. مش هو ده الهدف. This is about you influencing a kingdom and bringing it back under God's dominion. هو انت بتاخد ده علشان يبقى ليك مدخل انك تحول هذه المنطقة وهذا الجبل اللي اتسرق ترجعه تاني لجبل بيت الرب. Isaiah 35 verse 1. أشعياء 35 عدد 1. أشعياء 35 1. Look at verse 1, Isaiah 35. The wilderness and the solitary place shall be glad for them. The desert shall rejoice and bloom as a rose. It shall blossom abundantly and rejoice with joy and singing. شايفين؟ تفرح البرية والأرض الناشفة اليابسة ويبتهج القاف ويزهر كالنرجس. The wilderness has been given a revelation by God. يعني البرية عندها إعلان من الله، عندها فهم إعلاني، كلمة إعلانية من الله. Medicine has been given a revelation by God. مجال الطب عنده إعلان وكلمة منه من الله. Politics has been given a revelation by God. النظام القيادة والنظام السياسي عنده كلمة من الرب وعنده وعد إلهي من الرب. Education has been given a revelation by God. مجال التعليم عنده وعد إلهي ومجال التعليم ماسك في الوعد ده مستني حاجة تحصل. Economics has been given a revelation by God. الاقتصاد المهزوز الواقع عنده وعد من الله وكلمة من الرب. They have been told from eternity before the foundation of the earth that some sons of God are coming. الكلمة دي والوعد انه خدوا كلمة واعلان من قبل سقوط الارض وسقوط العالم وفساده ان في حد اسمهم ابناء الله هم اللي هيستردوا هذا الشيء ويرجعوا لاصله. And when they come, they will take this kingdom. ولما يأتوا ابناء الله دول هم ياخدوا الملكوت. And bring this kingdom back where it rightfully belongs in Mount Zion. ويرجعوها في مكانها الأصلي حيثما كانت في جبل الرب جبل بيت الرب في صهيون. And the wilderness will begin to blossom again. وحتى القفر والبرية تزهر وتفرح الأرض اللي كانت عاقر. Quit complaining about your education system. بطل تذمر على الحال اللي واقع في التعليم مثلا. Become the best trained education official in your region. وبدل ما انت تتذمر على حال التعليم او في مجال معين انت تكون قمة هذا النظام عشان تغيره من فوق من قلب الله. Quit complaining about your school. بطل انك انت تتذمر على نظام التعليم والمدرسة بتاعتك والمدرسين والدروس الخصوصية وكل الكلام ده. Get your PhD in education and education administration. خد أعلى درجة من درجات التعليم والإدارة والفهم من أعلى ما يمكن عشان تقتحم الجبل من أعلى نقطة. Graduate at the top of your class. ولما تتخرج من الكلية والمدرسة بتاعتك لا تقبل إلا المركز الأول. Graduate cum laude. كوم لاودي؟ Yes. لا بمرتبة الشرف. لازم لما تتخرج في حاجة أو تعمل حاجة لازم يكون بمرتبة الشرف الأولى. And produce the best quality work. ولما تعمل حاجة تعملها ممتازة ما حصلتش. And serve notice on the spiritual realm that you are ready to invade. ويبقى عندك معرفة ان ده المدخل اللي انت هتغير فيه هذا المجتمع والعالم ده كله. Something's going to begin to happen to the present leadership.
عشان كده في حاجة تتوقعها على القيادة والناس القدام دلوقتي، ربنا بيعمل حاجة غير عادية. They're going to be moved out of the way to make room for you. يعني هتبص القادة والمسؤولين هيسيبوا مكانهم لانهم مش لاقيين حل في اللي هم بيعملوه، بس محتاجين بقى الناس دي بقى هتخش عليهم وتعرفهم الحياة ماشية ازاي. Some people are going to take early retirement. يعني بعض الناس هياخدوا معاش، يعني يقولوا لا انا عاوز معاش مبكر، انا خلاص زهقت من الشغل ومن Some people are going to get fired. وبعض الناس هيترفضوا او يتفضحوا بفسادهم او باخطائهم، يتشالوا من منصبهم. To make room for you. عارفين ليه؟ هنيجي بدالهم. علشان يسيبوا لك مكان انت تخش. معقولة فهمت ده وانتوا قاعدين لسه كده؟ بس مستنيينك تخلص ترجمة. I'm going to take you to that scripture in a little while. But you get ready to become the change agent in that kingdom. كل اللي حضرتك تعمله دلوقتي تجهز نفسك، لان في اماكن فارغه في الوزراء وفي الرئاسات وفي اماكن هتفضى وهتدور على حضرتك، بس انت جهز نفسك يا فندي. يا استاذه. It says in Psalm 68 concerning the wilderness, God, you did send plentiful rain in the wilderness. نرجع تاني لمزمور 68 عدد 7 ولا 8. Verse 9. عدد 9. أنت ترسل مطرا غزيرا. عدد 9 مزمور. اسمع العدد ده لأنه محتاج تكتبه فوق كتابك أنت بالترجمة اللي هتتقال بعد شوية. إن في مطر غزير جاي. The purpose of the rain was to confirm you. كويس. المطر ليه؟ عشان يشجعك وانت في البرية. لو انت في القفر وجه مطر معناها ايه؟ خير جاي، صح؟ No. The rain is not a revival. طيب المطر ده مش نهضة. I'm sorry for those of you just think what you need is a اوكي، متأسف للناس اللي احبطوا دلوقتي وفاهمين مستنيين نهضة نهضة نهضة. لا، المطر مش نهضة. According to John 7:37 and following, there is a river inside of you. تبعا ليوحنا 7:37 ان في انهار في داخلك، مش نهر واحد، انهار في داخلك. There is a river inside of you. لأنه في نهر في داخلك. 38 يعني. من آمن بك ما قال الكتاب تجري من بطنه. سلام، كلكم زي هدى كده شاطرين معقولة. نعرف نقرا. But the river locked up inside of you doesn't change anything. لكن طول ما الأنهار اللي في حضرتك مقفولة جوه حضرتك، هنعمل إيه بقى يعني إحنا؟ إيه بقى يا هدى؟ Listen to the scripture. اسمع عشان تفهم. اسمع. Deuteronomy 32. تثنية 32. Let's see verses 1 and 2. عدد 1 و2. Give ear, O ye heavens, and I will speak. Hear, O earth, the words of my mouth. انصتي أيتها السماوات فأتكلم، ولتسمع الأرض أقوال فمي. Verse 2. My teaching will drop as the rain, my speech shall be still as the dew, as the small rain upon the tender herb, and as the showers upon the grass. شفتوا؟ تعليمي يهفر كالمطر، كلامي
كالندى. كلامي كالطلع على الكلى أو القفر، وكالوابل المية الكتيرة على العشب. Okay. The rain comes out of your mouth. فالنهر يأتي يخرج منين؟ من كلام، من التعليم، من الفم. So if God puts you in a job or in economics, and you just become a Nicodemus, some quiet, silent witness, all that happens is that you continue to have a wilderness. اوكي، لو رب حطك في موقف وانت متعلم من الاستاذ نيقوميديوس افندي اللي بيحب يبقى ساكت كده وطيب وهادي وفي السر يعرف الرب يسوع وما بيطلعش كلام، هتستمر بالرغم ان فيك نهر البريه تستمر حواليك طول ما انت قاعد كده مكردس في نفسك. And you say, well, God's put me here to pray, you know. I'm just going to keep quiet and pray. وبعد كده تقول اصل انا ربنا حاططني هنا عشان اصلي في السر كده واخبي كلام ربنا ملهوش ما حدش يسمع. على مين يا فندم؟ There is a time to open up your mouth and speak. لازم يجي وقت انك تفتح فاك وتفغره عشان الرب يملاه ويبقى النهر يخرج. Because the rain comes out of your mouth. لأن الأنهار تخرج من خلال And that's the beginning of change for the wilderness. والأنهار هي بداية التغيير للبرية لتكون أرض خصبة أو مثمرة. Because that's why when the wilderness looks in the distance and see you coming, joy begins to burst forth in the wilderness. عشان كده البرية والصحراء والشركة اللي بايظة والمشاكل اللي موجودة أول بس ما يشوفوك جاي هل كده بتفرح البرية وترقص وتتنطط لأنه أولاد الرب جايين. Because the wilderness knows that it was not created to be a failure as it is right now. لأن البرية عارفة إنها خلقت ليس للبطل والفساد لكن مستنية حد يجي. Understand. افهم. The principality of medicine has been waiting for somebody from here who has a word and an anointing. رئاسات والقادة في المجال الطبي والصحي منتظرين أبناء في فمهم حكمة وكلمة وحل للمشاكل الطبية والصحية. مش حد يقول أمين غير ربنا. Somebody here فحد حد هنا must invade medicine and begin to change it by the word and by the spirit. لابد أن يقتحم مجال الصحة مثلا والطب من خلال كلمات الحكمة والفهم والعلم اللي آتية من فوق من السماء اللي تبقى زي نهر تخلي البرية. The answer still is the word, the spirit, and you. العناصر التغيير الكلمة الروح حضرتك الإنسان. الكلمة والروح موجودين بس فين الإنسان؟ Don't blame your government for the economy. فما تقعدش بقى تقول الحكومة بتاعتنا والبلد بتاعتنا والناس بتاعتنا والرغي ده كله. They can't change the economy. لأنه ما حدش يقدر يغير الاقتصاد، ما حدش يقدر يغير البلد. How is the economy going to change? عارفين ازاي هيتغير الاقتصاد؟ The word, الكلمة the spirit, and you. وحضرتك. All it took was one man in your country to preserve the economy. شخص واحد
يقدر يغير الاقتصاد بتاعت البلد دي كلها. ويمكن في اعلان تشوفوه حتى في رئيس الجمهورية اللي رفض. One man who was a dreamer. شخص حالم، عنده احلام، عنده فهم، عنده حاجة من ربنا حتى لو لسه ما يعرفش ربنا. One man who has the Spirit of the Lord. شخص له روح الرب وله معرفة وحكمة الله. And he preserved the economy of Egypt. والموقف ده تلاقيه في يوسف، إنه هذا الشخص هو اللي كان في فمه من الحكمة اللي أنقذت مصر وشعب الله والعالم أجمع من اقتصاد واقع ومجاعة موجودة في كل الدنيا. In this generation, وفي هذا الجيل، are you the one man? السؤال: هل أنت الشخص الأوحد الممتاز الشخصية الفريدة؟ Do we have a Joseph in this meeting? السؤال: هل في يوسف في هذا الاجتماع؟ Ask your neighbor. Is your name Joseph? Ask your neighbor. اسأل اللي جنبك قول له: هو حضرتك اسمك يوسف أو حضرتك اسمك يوسف؟ حضرتك اسمك يوسف؟ هللويا. المنقذ يوسف يعني المنقذ، يعني المخلص، يعني سر النجاح. It worked right here in your nation. بص يا جماعة، حصلت هنا في الكلام ده. يوسف ده كان في البلد اللي انتوا عايشين فيها دي. It doesn't matter that they didn't believe your God. سوري؟ It doesn't matter that they didn't believe in your God. يعني الراجل السيسي يمكن مش عارف الإله اللي انت عارفه، لكن حصل هنا أنقذ مصر من اقتصاد من فساد كبير جدا. But one man came who had answers and solutions to the problem, and one man changed a whole generation. يعني شخص واحد، رجل واحد غير بلد كاملة. يوسف غير مش بلد في الحالة دي، لكن كل العالم وكل شعب الله أنقذهم من اقتصاد فاسد ومجاعة ما حصلتش. Tell the person next to you, بص اللي جنبك كده وقول له: one man can change the nation. شخص واحد يقدر يغير البلد. Ask the person next to you, are you the one? اسأل بقى، اسأل اللي جنبك: هو أنت ولا ربنا يتصرف يجيب حد غيرك؟ هو أنت ولا ربنا يتصرف يجيب حد تاني؟ ايوه. So who here is going to be the first one to get the best economics degree? اوكي. So that the system can't resist you in the natural. من هنا في هذا الاجتماع سيحصل على أعلى شهادة اقتصادية عالمية ما حصلتش؟ Don't be lazy. ما تبقاش كسول. Don't be lazy and say, well, I don't need to study. The anointing of the Spirit of God will do it. ما تعملش بقى الحركات اللي اياها دي. لا، انا نعمة الرب عليا فانا بنام وبكسل ومش هذاكر، وان شاء الله الروح القدس هو اللي يعمل كل الشغل. بلاش بقى الحركات دي ابدا، مش هتنفع. God worked supernaturally in Joseph's life. ايوه صحيح، يوسف الرب تعامل معاه بطريقه فائقه روحيه. But if you want to understand the principles of the kingdom, لا. study Daniel. لكن لو عايز تفهم الاسلوب بتاع التحرك من لا شيء انك انت تبقى شيء عظيم، ادرس سفر دانيال. Because those young men were trained, educated,
in all of the sciences. لأن شوية الشباب اللي في سفر دانيال دول البسطة اللي واخدين مقصورين في بابل اتعلموا واتدربوا من كل حكمة ومن كل فهم ومن كل مذاكرة ومن كل اجتهاد ومن كل جدية عشان يبقوا جاهزين. In this generation, if you want to be the one used of God, you must prepare yourself. يعني لو أنت عاوز تكون شخص تستخدم بالله في شوية شغل بقى محتاجين جذري يحصلوا في حضرتك. And also, واجتهاد ومذاكرة. I'm just going to pray and then the anointing comes on you. أنا هصلي وأخش تحت كرسي كده وأقعد أصلي وأصلي المسيحية اللي تيجي بقابلني يا أخويا. Get delivered from your lazy spirit. Go back to school. ده اسمه روح الكسل والتوهان. ذاكر حتى لو عمرك عدى 90 سنة ابتدي ذاكر تاني وافهم واتعلم. Are you hearing me? حد سامع هنا في And you say, well, I'm not young anymore, so I don't think I can do it. اصل انا مش صغير خلاص ويموت وانا كبير في السن وانا ما بفهمش ولا عن نفسي بالكلام السلبي. How old do you think? You think these young ladies here are spring chickens? They're older than many of you, and they did it. يعني سعاد وامال عدوا سن 25 سنه مش صغيرين. في ناس في سنهم قالوا لا احنا خلاص بقينا نطلع على المعاش، لكن هم قالوا لا مفيش حاجه اسمها معاش ومعاش. طول ما فيا نفس هجتهد وهذاكر وهتطور وهتحسن وهكون شخصيه مختلفه. حد يقول امين؟ هيبان. You have to understand the principles that God has laid out and be obedient to the process. مهم جدا انك انت تفهم الاسلوب اللي ربنا بيتحرك فيه، مش بس كده لكن تتحرك بالطاعه والاجتهاد. Come on, I wonder if does somebody have a smartphone here who can get me Psalm 68 from the message version? I want to read verses 9 and 10 from the message version on a smartphone. حد يطلع مزمور 68 عدد 9 من ترجمة الرسالة أو المسج MSG. Who can get it for me? God, I want you to hear the next thing that happens after the rain comes. لأنه لازم تفهم من الترجمة دي هتبين الترجمة بتاع العدد ده مش موجود. Yeah. Maybe you should read it to me so that Carol read it first of all in English and let it translate so that they know it didn't come from me. Yes. Verses 9 and 10. Come on. عدد 9 و10. I want you to listen because after the rain comes in the wilderness, something happens. لأن احنا بنتكلم في إن المطر كل ده في 3 حاجات هتيجي، احنا كل ده بنتكلم في المطر. شوفوا إيه اللي هيحصل هنا. No, God will send a plentiful rain. That's how You pour out rain in buckets of God, and thorns and cactus become an oasis for your people to camp in and enjoy. Stop there, let him translate. Okay. Translate what she says, not what it says in there. اوكي اللي هي بتقوله انه الرب بينزل مطر غزير. ليه؟ علشان وحتى الاشواك هتبقى جنة عشان الشعب، علشان الشعب يغنى ويسكن ويكبر. وعدد 10 بعد كده تحطهم في بيزنس، في شغل، في ثمر، في إثمار. They went from rags to riches.
والنقطة الثالثة يتحولون من فقراء معدمين وتوهين لمليونيرات. قلت يا انت؟ لانك بتحطهم، ان الخطوة الثانية تحطهم في بيزنس، يعني يبقوا رؤساء اعمال، ورجال سيدات اعمال. They went from rags to riches. عشان يتحولوا من الفقر للغنى الفاحش. I want you to get the process here. طيب خد بالك من التطور ومن التحرك هنا. God manifests His presence. الله بيعلن محضره. نمرة واحد يعني. The people begin to enter into the wilderness, those kingdoms of the world. وبسبب محضر الرب الناس ما تبقاش خايفة من البرية بل تذهب إلى البرية. And they begin to pour out the rain, the word. ومن خلال محضر الرب يبتدي الأنهار تنطلق والأمطار تتدفق من خلال الكلمة والحكمة الإلهية. And the first thing God does in response to that is do something in the people who are declaring the word. إنه الناس اللي أنت بتعلن ليهم الكلمة وبتمطر عليهم الكلمة دي اعمل معاهم شغل، business. Yeah, you're running ahead of me. Just God set up the people who are declaring the word in business. لأنه الناس دي بتعلن الكلمة والحق والحكمة والقوة دي في شغل. No. Would you please him? Yes. Please him? It's a major change in spirit. In the spiritual realm. نقلة فائقة في المجال الروحي. نقلة فائقة. God is ready to set many of you up in business. الرب جاهز في هذا الزمن أن يطلق كثيرين منكم في شغل في business. You tried business before and you were not successful, so you gave up. وفي البعض هنا يئس لأنه حاول يعمل شغل وما نفعش. But we are in a transition from church to kingdom. لكن نحن ننتقل الآن من عقلية التدينية في الكنيسة إلى عقلية الملكوت. And as you declare the word, وكلما أعلنت الإعلان والكلمة God responds by doing something for you. طول ما أنت بتعلن الكلمة وبتعيش بالكلمة الله يعمل شيئا فيك ومن خلالك. Tell that unbelieving believer right next to you. Tell them God wants to set you up in business. قول للمؤمن اللي هو مش مؤمن جنبيك ده، قول له ربنا عاوزك تشتغل بجد واجتهاد. I see your face and I know you're enjoying saying this. شايف ان انتم مستمتعين قوي بانك تقولوا لبعض بطل كسل وشوف لك شغله وشوف لك حاجه تثمر تشتغلها. But I want you to say the prophetic authority to them. Make that declaration. اوكي، بدل ما تقولها بكلام هزار حط البعد النبوي في فمك والسلطان النبوي وتنبأ على اخوك وعلى اختك. My God is about to set you up in business. انه واعلن بقى الرب بيقيمني في شغل مثمر، بزنس شغل ناجح. It doesn't matter how much you failed before. My God has a business now for you. بصرف النظر عن أي فشل حصل في الماضي أو عدم نجاح، النهارده يوم جديد.
Tell somebody, get an attitude and tell somebody next to you, I'm an anointed businessman. I'm an anointed businesswoman. Tell it to somebody. بص اللي جنبك كده قول له انا رجل اعمال، انا امرأة اعمال مرسوم. مش بتضغطوا عليا. I didn't hear you. This is something for you to boast about. I want to hear you. انا مش سامع انتوا بتقولوا ايه، ما بتقولوش حاجة لبعض ليه؟ You're listening to me. حد فيكم سامع هنا؟ Let me just say to the brother who's standing up in the back there. بتكلم للشخص مجدي عزيزي اللي واقف هناك ده. You know this word is for you. That's why God brought you to these meetings this weekend. انت عارف ان الكلام ده ليك انت، عشان كده ربنا جابك. The track record of failure, and this time give you success. دورة الفشل اللي كنت اختبرتها قبل كده انكسرت. That enemy of failure is under your feet. دورة الفشل ده والاحباطات اللي حصلت تحت اقدامك، لانك بتبتدي بداية جديدة. You become a successful kingdom businessman. من هذا الوقت وطالع هتكون رجل اعمال ملكوتي ناجح. Your family grows from rags to riches. أسرتك ستتحول من الفقر إلى الغنى الفظيع. Don't get jealous of him. Just say me too. بدل ما تقعد تغير منه قول ما أنا كمان هبقى كده. You know, boast a little and tell somebody next to you. Just keep your eyes on me, because in this generation, God's taking me from rags to riches. كلم الشخص اللي جنبك قول له خلي بالك مني، لاني سأتحول من الفقر إلى الغنى. لاحظني يعني الرب بيغير فيني وبيحول مني من شخص فقير إلى شخص غني. عرفت أبوك جاي ليه النهارده؟ فهميه خليك انت كده على يا بابا ربنا جايبك عشان تفهم الكلمتين دول. يا واد يا بابا افهم. فين البنت ماما فين؟ هي هنا؟ فهمت يا بنت يا ماما الرب جايبك ليه النهارده؟ حبيبي انت بالقلب يا Isaiah 22. أشعياء بقى 9:22 أشعياء 92. مش مهم اللي بقول ايه، افتح الشاهد.
22. I hope you read this passage between the meeting last night and today. طبعا هو قال لكم تقروا الشاهد ده امبارح قبل الاجتماع. مين فيكم قراه؟ مين؟ جدع يا امل. There was سرورة. there was a treasurer. There was a financial جدع man. صندوقة. There was a treasurer, a financial man by the name of Shebna. شفنا اسمه Verse 15. عدد 15. هكذا قال السيد رب الجنود اذهب ادخل الى هذا جليس الملك واحد اسمه شبنة الذي على البيت. جليس الملك شبنة على البيت. But he had become a hindrance to the purpose of God and to the people of God. لأن شبنة ده أصبح إعاقة ومقاومة لشعب الله. And أغرض الله. And God sent somebody to him to give him a nice prophetic word. والرب أرسل حد لشبنة فندي دوت علشان يديله كلمة نبوية تظبطه. Build for yourself a nice tomb, a nice grave. بص قال له إيه؟ على 16 إن شاء الله. ما لك هنا وما لك هنا حتى نحرت لنفسك هنا قبر. روح ابن لنفسك قبر وغور فيه. Verse 17 because على 17 the Lord will carry you away with a mighty captivity and will cover you. لأن الرب يطرحك طرحا في القبر ده يا راجل أنت ويغطيك وينتهي من خلقتك اللي بيعيق الخير لشعب الله. By the way, God was saying, you know, get ready to be buried. فالرب بيقول اللي بيعيق الخير عن شعب الله أو بياخد الخير من شعب الله ابني شوف لك قبر ابني علشان هتتردم بلا رجعة. God says, violently toss you like a ball into a large country and you'll die there. يلفك لفة لفيفة يعني يظبطك تظبيطة محترمة زي الكورة إلى أرض واسعة الطرفين هناك تموت وتكون مركبات مجدك يخزي بيت سيدك لأنك بلا فايدة وبتعيق بيت سيدك بيت الملك. God says in verse 19, I'm going to drive you from your station, from the state that you had, I'm going to pull you down. والرب بقى بيعلن أنا هطردك من منصبك. فاكرين لما قلنا الرب هيشيل ناس من مناصبهم؟ هطردك من منصبك ومن مقامك تتحط وتنزل. Now please understand that we're not first of all fighting with flesh and blood, we're fighting against طبعا ما principalities حدش and powers. فيكم يفتكر ان احنا محاربتنا مع دم ولحمه او مع اشخاص، لكن دي قوات الشر الروحيه اللي بتعمل اعاقه على الخير اللي عليك واللي قافله الدنيا وقافله حنفيه الخير والنعمه عليك لان دي There's been a principality that has been controlling the finances that belong to you. بكل اسف ان في رياسات وسلاطين كانت واقفه في وشك تمنع عنك الخير لفتره طويله وتحط فشل في فشل قدامك، لكن النهارده الرب بيقول لهم اكسروا قبركم And the time has come for God to deal with and remove that principality. الرب خد الوقت بقى وانتهز الوقت بانه يحرك هؤلاء اللي واقفين في السكه وفي المناصب دول ويردمهم في سبع ارض علشان يدي فرصه لشعب الله وبيت الرب يزدهر ويهدى. Help your neighbor and tell your neighbor, شجع جارك كده وقول له God is now dealing with that spirit that has been keeping you in poverty. قول له افرح يا اخي لان ربنا بقى هو نفسه اللي هيتعامل مع الرياسات والسلاطين اللي واقفه في وشك مش هتستمر تقف في وشك تاني. It doesn't matter how many generations in your family has been in poverty.
God is now dealing with the principality that has been keeping you in poverty. بصرف النظر عن كميات الفشل والوقت والأزمنة بتاعت الفشل، ده في زمن جديد لأنك تعلن ده. ما تتكربسش. I so want you to get a hold of this word and receive this word. أنا عاوزك تستقبل أول الكلمة ديت وتاخدها كده في الروح، لأن هي دي بذرة الحياة اللي الرب هيستخدمها في حياتك عشان يغير عمرك كله. Because your enemy has found every way in the book to try to hinder you financially. للأسف العدو ذاكر كل كتاب مقرف وشرير وعمل كل حيلة طالع نازل عشان يوقف نموك وينقل في الخير ليك، لكنه فشل وهيفشل. والله دخل بقوة فائقة للآية بتاعته. You just get a little extra money and then the car breaks down. يعني sorry? You just get a little extra money but then the car breaks down. يعني شوية فلوس دولة ولسه يا دوب عاوز تستمتع بيهم، تلاقي العربية اتخربت ولا عملت حادثة ولا The enemy has found every way. كل حيل شريرة لإيقاف الخير عملها، عمل كل حاجة. To inflict that curse upon you, the curse of poverty. عشان يقفل عليك ويقيدك في لعنة الفقر والاحتياج، ويبقى اللي انت محتاجه أكتر من اللي معاك. But tell the person next to you, this is the year of the Spirit of the Sovereign Lord. قبل اللي جنبك، هذه هي سنة الإله القدير اللي يواجه أعدائك ويواجه أعداء القار اللي ربطوا فيك. جه الرب يدافع عنك، رب الجنود، الإله القوي محارب. عقبال عند الإزارة. In a few days, a new decade begins. فبعد بضعة أيام مرحلة زمنية جديدة هنخش فيها. In this new decade, my God makes all things new. في هذا الزمن الله يصنع كل شيء. الله يصنع كل شيء. كل شيء جديد يصنع كل شيء. And you know, you can be a little selfish and tell me that I don't know about you, but for me, in this new decade, God makes all things new. Come on. يعني خليك شوية أناني شوية واعلن اللي جنبك كده، في هذا الزمن الرب عمل كل جديد بالنسبة لي. أنا كنت If I tell it to them this way, tell them, I receive this word. This word is my word. يعني اللي حواليك أنا بستقبل الكلمة دي، والكلمة دي اللي باخدها في أحشائي لأنها مثمرة في أحشائي كل شيء جديد. Tell somebody else, I receive this word. قول لحد تاني، قول لحد تاني أنا بستقبل هذه الكلمة. الكلمة تعمل في حياتي.
decision here today. Listen, you must make a decision here today. لابد ان الكلام ده يقودك لقرار جذري في حياتك، ما يكونش مجرد حماسة وقتية، لكن يخليك بتاخد قرارات قلبية عميقة تغير الأعماق. الناس اللي هي مشغولة بعيالها ومش عارف ايه، ما تنشغلوش كل ده، متغطي، ركزوا في الكلمة. في مهم وفي أهم. You must make a decision here today. لابد انك انت الكلام ده يخليك تاخد قرار قلبي عميق صادق يغير من حياتك جذريا. Okay. Israel had gone around the mountain 40 years. يعني شعب الله مشي حوالين جبل واحد 40 سنة، يقدروا يلفوا حوالين نفسهم. At the end of it, God spoke to them and told them, وفي الآخر الرب أعلن ده. you have gone around this mountain long enough. بتلفوا حوالين الجبل وقت طويل قوي، بطلوا لف ودوران حوالين الجبل وتحركوا للأمام للشمال. You know you've been going around the mountain because the same thing keeps on happening to you all the time. تعرف ازاي انك انت بتلف حوالين الجبل؟ ان دورة التغيير هي نفس الوقت، تمشي وتقع وتمشي وتفشل وتقع وتفشل وتروح ده معناها انك بتلف حوالين نفسك. And you say to God, well Lord, you know, no, I don't want the same experience anymore. I don't trust anybody. I don't even trust me. سمعتوا؟ ما سمعتوش الزن اللي بتزنه؟ انا خلاص، انا زهقت، انا تقريبا مش هحاول تاني، انا مش هنفع، انا بقى ايه؟ وتقعد ترغي وتلت وتعجل وتلت وتعجل. بص اللي جنبك قول له بطل لت وعجن واعمل كلمة الرب. Make a decision in the presence of the Lord today. لابد انك انت تاخد قرارات حاسمة انك تغير من شخصيتك اللي خليتك تلف حوالين نفسك فترات طويلة. The decision to stop going around the mountain and to enter into the land of promise. انك تبطل تلف وتدور حوالين الجبل وحوالين التحدي، لكن تتحرك للامام لارض الموعد ولكلمة الرب وتحقيقها في حياتك. You cannot keep on rehearsing the bad experiences of the past. This wilderness is like a devil. Oh God, you gotta get beyond that. بطل تشغل الفيديو بتاع الفشل اللي انت عندك ده، كل شوية تقعد تشغله وتتفرج عليه وشوف الرب بيصنع ايه. ارفع عينيك للجديد اللي الرب بيعمله في هذه الايام. When you decide a thing, God will establish it. تاخذ قرارا من الرب والرب يدعمه ويدعمه ويعتمده. You must make a decision right here now. لابد انك تاخذ قرار الآن. I'm not going around this mountain anymore. ان انا مش هلف حوالين نفسي تاني ولا لف واعجن ولا اتغنى بفيديوهات الفشل اللي عندي واقعد افكر فيها. هبطل البص على الفيديوهات اللي حصلت وخالتي عملت لي وامي قالت لي وابويا عمل لي بطل الرغي وبص لقدام. I'm not gonna have those experiences anymore. واعلن بنعمة الرب أنا لن أفشل مرة ثانية، لن أحبط، لن أتراجع، لكن أنا هتقدم للأمام. Decide to end your circuits. أنت القرار في إيدك إنك تبطل الدايرة اللي بتلف فيها وتتقدم للأمام، ده قرار في إيدك أنت مش في حد تاني. And to come into the land of promise. وإنك تأتي إلى أرض الموعد. Tell yourself, tell the devil that's talking to you, 2020 is going to be my best year. الأعداء اللي كانوا بيقاوموك والكلام اللي كنت بتسمعه زمان،
سنة 2020 جاية. اوعى من وشي اللي بيتزامن للانطلاق. Tomorrow morning when you see that person in the mirror, I want you to tell them the same thing. Tell that person in the mirror, 2020 and this whole new decade will be my best season. لما تصحى الصبح روح للمراية هتلاقي في شخص هناك. بص للشخص ده وقول له سنة 2020 هي سنة الانطلاق للخير والبركة. وكل يوم تحاول تشوف حد في المراية، اللي تشوفه في المراية ده قول له كده، قول له أنا كل يوم بمسك في الكلمة دي بأن أنا سأتغير من مجد لمجد من قوة لقوة. Now listen to this verse, and I know I have to wrap up. I've gone fast now, but I got to wrap up. اسمع الحاجة دي في الكتاب. But this is my last night here. I've got a flight after 6 o'clock in the morning. So. يعني الطيارة بتاعتي في الفجر فما جراش حاجة أنا معاكم لغاية الفجر. Isaiah 6. Sorry, Isaiah 22 and verse 20. أشعياء 22 عدد 20. Will come to pass, I'll call my servant Eliakim, the son of Hilkiah. اللي سأدعي عبدي 20 يكون في ذلك اليوم إني أدعو عبدي الأستاذ اليقيم بن حمقية وألبسه ثوبا جديدا وأشده بمنطقتك وأجعل سلطانك في يده فيكون أبا لسكان أورشليم والغيث. The word Eliakim means God will raise up. اليقين يعني الشخص الذي يقيمه الرب. اليقين يعني الشخص الذي يقيمه الرب. Help yourself. Tell somebody, God is raising me up. بص للحاجة تاني جنب تقول لهم الرب بيقيمني أنا اليقين. إلي الله يقين. أنا المقام الجديد. الرب بيقيمني مرة ثانية من التراب. In this new decade, God is raising me up. اللي في العشر سنين القادمة أنا اللي جاي. أنا المقام. مش منطلق مش ميت مش نايم. God says He's going to take the robe off of Shebna and He's going to clothe Eliakim with it. The robe? Yes, the clothes. عدد 21 اللي وألبسه ثوبه وأشده بمنطقتك وأجعل سلطانك في يده. أوكي. اليقين ده هيكون مكان مين؟ شبنة. فاكرين شبنة اللي اتعزل واتهدم وقال له هدفنك وروح لك في الأبرك. الرب يقيم اليقين مكان شبنة. الأكيد ده God's taking the robe off of Shebna يعني الرب بياخد المنصب والروم بتاع شبنة and put it on Eliakim. ويحطه على اليقين. Taking the government out of Shebna's hand and putting it in Eliakim's hand. وياخد الحكم والسيطرة من شبنة اللي كان بيعطل شعب الله ده ويحط الخير والبركة كله على اليقين الشخص اللي كان نايم وهو بيصحى. I'm going to give him the key to the house of David. مش كده بس لكن هجعل مفاتيح او سلطان بتاع بيت يهوذا وبيت داوود. What he opens, no man can shut. الباب اللي هفتحه لا يستطيع احد
لن يغلقه. What these shops no one can open. والباب اللي انا هقفله في وش اعدائك دول ولا حد يقدر يخرجهم تاني. God says, I will put him in a safe, secure place. Nobody can move him. Nobody can take him out. انا هاخد اعدائك دول واقفل عليهم في باب ولا الجن يقدر يعرف يحطهم. Let me declare this. I just got to declare this. Part of the word God gave me. خليني اعلن ده لان ده جزء من اللي الرب قال لي اعلنه. كلمه مهمه لازم اعلنها. There's somebody in here في حد هنا who become a very powerful financial principality. يعني في حد هنا هيكون من ضمن الرياسات الإلهية في الناحية الاقتصادية. القمم بيسموه القطب الاقتصادي، قطب اقتصادي. Somebody here who will become a multi-millionaire. واحد هنا مش هيكون مليونير عادي. Somebody. حد هنا في Yeah. أعرفه أنا بس فين. Let me put it to you what God spoke to me overnight. اسمع اللي الرب قاله لي امبارح بالليل وانا نايم. حتى ما قالهوليش يعمل زي ما تلاقي صح؟ God arranged for me to be here الرب رتب لي ان انا اكون موجود هنا for the graduation of these two precious ladies. بالمفاجأة ان يكون وقت التخرج. This is the third one with them also. Yes. He used to be in this body a long time ago. Yeah. She's the. انت راجعة تاني ولا زي لا؟ هي حبتني راجعة. راجعة تاني ولا؟ She's finding her way back home. But God allowed me to be here for this. لكن الرب سمح لي ان انا يكون الاقي المفاجأة دي لما ما كنتش. على فكرة مجيئه حتى كان مفاجأة. بس هو الرب قصدها. فاكر لما تأجلت البتاعة دي كذا مرة؟ واحنا ما كناش عارفين بتتأجل ليه. I'll be back. وانا بقى هجيلكوا تاني. هجيلكوا تاني. God will arrange for me to be here والرب هيرتب المرة اللي جاية وانا لما اكون موجود هنا. at some time when we are celebrating at least one or two persons who are broken over into becoming millionaires. على فكرة هو جاي تاني يوم 13/8. على ما يجي 13/8 هيكون في على الأقل 2 مش مليونير، مالتي مليونير. God's going to give me that joy and that privilege. وساعتها The joy and privilege that I've had this time, it's going to be increased. وساعتها الفرح والسلام اللي هنحتفل بيه بوجود الاثنين مالتي مليونير دول هيكون اعظم واكبر من ده. على فكره مؤتمر اغسطس ده مؤتمر العائله اللي جاي 13 14 و15 ديسمبر. اغسطس افرحوا يلا افرحوا. Your next ticket, I will pay for it. Everybody hear that? Business class, please. نرجع تقول تذكرة الطيارة اللي جاية على حساب انت ولا لو سمحتي درجة أولى لو سمحت. درجة أولى يا بنتي. عيب على الراجل والله يركب درجة اقتصادية. According to your faith, so be it unto you, Jesus. فليكن لك حسب قولك وحسب إيمانك إنك هتجيب التذكرة. هو هيجيب هو ومراته وعياله 5 عيال.
Will you listen? وثلاثة محتاجين اتنين تاني. Please listen to me as I close. طيب اسمعوا عشان انا اخلص كلام. اسمعوا. The next 3 to 5 years من خلال 3 ل5 سنين جايين دول are very, very critical for you. هيكون زمن حساس جدا ليكم. We need between 7 and 10 persons who get their doctorates in several areas. خلال ال3 سنين ال5 من 3 ل5 سنين هيكونوا من 7 إلى 10 ناس بيحصلوا على دكتوراه فائقة في مجالات مختلفة في هذا الجانب. We need to have people with a doctorate in educational administration. خدوا بالكم من المجالات عشان تعرفوا عاوزين حد في مجال التعليم والإدارة. We need people in international law. القانون الدولي، حد تاني دكتوراه في القانون الدولي. We need accountants, CPAs, what do they call them? عاوزين محاسبين دوليين مش محاسبين دوليين دكتوراه في المحاسبة الدولية. We need medical doctors. عاوزين دكتوراه في العلوم سن الرفعة كبيرة، دكتوراه في الجراحة والطب والمحبة فين. We need a couple of lawyers. محتاجين دكتوراه في المحاماة أو القانون. And we need scientists. وشوية علماء كده على جنب. Get accustomed to sitting next to professionals. من هنا ورايح ما تقعدش غير لما جنبيك حد من العلماء أو من اللي هم الدكاترة. Because this entire congregation is changing. لأن الرب هيغير وجه هذا الجسد تماما، مش هيبقى فيه فقير ولا غير متعلم، لكن هيكون الكل كل عظماء أقوياء أغنياء فهماء علماء. هاليلويا. طبعا هاليلويا. I was in one church in California some years ago. أنا كنت في أحد الكنائس في كاليفورنيا من بضع سنوات. And this was a church of just about 200 or so people. وكانت كنيسة فيها 200 شخص تقريبا كده. And they had over 100 musicians. و100 من ال 200 دول موسيقيين ومرنمين ومغنيين. And I said to the leaders, where did you get all of these musicians from? وبعدين قلت له يعني نص الكنيسة مغنيين ومرنمين ومسبحين، جبتهم منين؟ He said, when we started, we had one guy who could only play an out-of-tune guitar. قال لما احنا ابتدينا كان في واحد بس بيلعب جيتار وما بيعرفش يلعب عيد الحلب. And he said, we began بيلعب جيتار أي كلام. He said, we began praying and asking God to send us in some musicians. وبعد كده ابتدينا نصلي نقول للرب ما ينفعش الحكايه دي، احنا عايزين شويه موسيقيين على شويه مرنمين على مستوى عالي من الموسيقى واللحن الجيد. And he said, we prayed for 2 or 3 years and God didn't send anybody. وقعدنا 2 3 نصلي وما شفناش اي اجابه. So I began complaining to God. He said, God, why aren't you answering our prayer? وبعدين رحت لربنا قلت له يا رب انا 2 3 بنصلي من اجل مرنمين مين ومسبحين وايه الحكايه ما استجبتش ليه الصلاه؟ God says, الرب قال له send your people to begin to learn music. قال ابعت الناس بتوعك كلهم يروحوا يذاكروا موسيقى ويذاكروا الحان ويذاكروا معدات موسيقيه. In a couple of years, they had an orchestra. There were so many musical instruments, they couldn't all play at the same time. 2 بس الرب اداله 200 مرنم وعازف. 100 مرنم وعازف في الكنيسة. ابتدوا كلهم يجيبوا أجهزة ويجيبوا بقى أكبر أوركسترا في الكنيسة دي. Now, so doctors, lawyers, chemists, accountants, politicians, media people. أطباء، علماء، سياسيين، اقتصاديين، إعلاميين،
قادة في التعليم، إعلام وفي الميديا، محاسبين، قوانين دولية وقوانين غير عادية. They're all sitting right next to you. دول اللي قاعدين حواليك اللي حد ترجم لهم. اللي جنبك ده عالم او عالم ذره او عالم اقتصاد او وزير تعليم او فهم القصه. اللي جنبيك دول رحب بيهم، دول العلماء والاقوياء. قلنا نتحرك بالايمان ولا مستني لغايه لما العيان يحصل؟ هو بالايمان دلوقتي. لان مهم قوي ان احنا نتحرك بالايمان قبل ما العيان يحصل لي مساعده. God is taking the robe off of Shebna and putting it on you. الرب ياخذ الرداء من شبنه المفتري اللي ما عندوش دم ده، اللي كان واقف في شعب الله، وبياخد السلطان من ايده وبيردمه هو في حفره وبيحط الرداء عليه. الرب بينزع الحكومة والسلطان اللي كان عليه وبيشيله تماما ويحطه على أولاده وعلى شعبه. عاوزين تفرحوا قلبي؟ I know you will. انتوا عاوزين تفرحوا قلبي؟ Don't let one part of this word fall to the ground without being ما fulfilled. تخليش ولا كلمة من اللي اتقال النهارده تقع تسقط على الأرض. لازم قلبك وتثمر 100 ضعف. أنا هخلي الفيديو بتاع الكلام ده بتاع النهارده متاح حتى مجانا لكل حد. على فكرة أنا عاوز أخلص، هبتدي الوعظة بتاعتي بعد ده في الستارت من 13 ناو. شوفوا هو خاف ازاي. The Lord bless you and keep you. يبارككم الرب ويحفظكم. The Lord make his face shine upon you and be gracious unto you. ويضيء الرب بوجهه عليكم ويرحمكم ويعطف عليكم. The Lord lift up his countenance upon you and give you his peace. الرب يرفع وجهه ومحضره عليك ويمنحك سلام. The Lord bless you in your going out and in your coming in. يبارككم الرب في دخولكم ويبارككم الرب في خروجكم في كل ما تضعون ايديكم فيه. The Lord bless you in the city and in the field. الرب يبارككم في المدينة وفي الحقل في كل الظروف. The Lord bless you in the schools and in the university. الرب يبارككم في المدرسة، في الكلية، في الشغل، في البيت، في الحارة اللي انتوا ساكنين فيها، في الشارع اللي فيه. The Lord bless you in business. الرب يبارككم في أعمالكم الصغيرة دي إنها هتكبر وهتنفجر من الغنى والخير. The Lord bless you in the halls of government. الرب يبارككم في كل مكاتب الحكومة والسيادة والسلطان. The Lord bless you and make you scientists, pharmacists. يبارككم الرب ويجعلكم علماء، صيادلة، أطباء، إعلام، ميديا. The Lord takes that which the enemy has held on to and give it now to you in the name of the Lord الرب Jesus. يأخذ ما أخذه العدو منك وسلبه منك ويسترده إلى قوة وإلى حياة. The Lord now establishes you الرب يؤسسك ويقويك ويشددك and makes you the head only and not the tail. ويجعلك فقط في الارتفاع، رأسا لا ذنب. Above only and not beneath. دايما في الارتفاع وليس في الانخفاض أبدا. The Lord bless you in your going out and in your coming in. يباركك الرب في دخولك وفي خروجك وفي سواقتك وفي مشاويرك. The Lord enlarge your borders.
الرب يوسع تخومك ويعمق نفوذك. And give you new territory. ويعطيك نفوذ أعلى وإمكانياته أعلى. The Lord give you the strongholds that the enemies have الرب occupied. يعطيك حصون أعدائك ويهدم حصون أعدائك ويحميك في الحصن بتاعهم. And the Lord cause all of your enemies to bow down before you. الرب يجعل أعدائك جميعا يسجدون إلى الأرض أمامك. The Spirit of the Sovereign Lord is upon you. روح السيد الرب هو علينا. ابتدي أعطي أعظم عطاء ممكن تقدمه للرب. كان الناس هنا تساعد، حتى كانوا بيعطوا عند قدمي الرسل. هاليلويا هاليلويا. احفظ الكلمة في قلبك، احفظ الكلمة في قلبك بفكرك. وارفع الشغل سيرة يا رب. اوعى تخلي حاجة تاخد منك الكلمة. اوعى كلمة واحدة من اللي اتاخدت واللي اعلنت النهارده تضيع. هاليلويا. كلمة من الزمن